ما نقولش لكم البنات. هاد ما تنبغيش نطول لكم الفيديو. تنشكر البنات اللي كيتابعوا دائما القناة ديالي وفيات. المهم انا البنات عندي هاد الفلفله الصغيرة طيبة بالشرموله صغيرة صغيرة، هادي الشرموله ديالي معروفة. تنقسم مطيشه على جوج، ندير لها الثومه، زيت الزيتون وشوية الملح، تنغطي عليها حتى تهبط، وتنمعها ونزيد عليها الطوماط liquide السائلة او مطيشه ديال الحك والقزبر ومعدنوس صافي. ومن بعد الفلفله تنقليها وتنقدمها لكم بالصحة والراحة. تقدموها مع الحوت مع les salades. انا غنقدمها مع الحوت مقلي كما كتشوفوا الصداع ديال الحوت، والشلاضه مخلطه اللي فيها الخس، l'avocat، الذرة، مطيشه، يعني الخضرة اللي عندكم مخلطه هكا mélangée، ماشي الجرده كما تنقولوا حنايا الدارجة ديالنا.